هذه تشكيلة المدرب قحطان كثير. هنا تطلق الصافرة لحكم المباراة محمد سلمان. على بركة الله. أجدد التحية معكم معلقا للمباراة علي الشمري ولقاء زاخو مع القوى الجوية. قوة جوية كل إعلام خطيرة. الإعادة للكرة الماضية اللي سددها مهند، ولكن العارضة. الله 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 على الكرة من مهند عبد الرحيم اللي يسدد الكرة وبباطن القدم اليمنى. يعود لغيث معروفي بإرسال الكرة، وهنا خطيرة والتسديدة ولكنها وصلت. غيث مع بايش، هجوم الآن. كرار نبيل، هنا الابعاد ولكنه خاطئ من قبل تقي. خطيره داخل. جول جول جول. القوه الجويه. شوف الاعاده، بدا كرار وهنا الابعاد الخاطئ، ومن ثم محمد علي عبود بكره والتمرير الكره العرضيه، ومهند عبد الرحيم يسجل 7 أهدافه في دورينا. هو الهدف الاول، هو الهدف الاول من خلال هذه المباراه. هدف للقوة الجوية مقابل لا شيء لنادي زاخو. هذا الخطأ الأول، هذا من الخطأ الأول من منتظر، وبعد ذلك الخطأ من قبل اللاعب أرماند، وتابع الكرة محمد علي عبود وقدم كرة على طبق من ذهب لمهند عبد الرحيم من خلال هذا الشوط. كرة خطيرة. الله للكرة عن طريق اللاعب نيد فريكي اللاعب النيجيري. شوف حضر الكرة وسددها على العارضة. الدقائق الخمسة الأخيرة من زمن الشوط الأول، هذا الوقت المحتسب بدل عن الضاع. هجوم ستان ياسين، محاولة لزاخو والكرة وصلت لفهد طالب. من خلال الشوط الأول تنتهي بهذه الصورة. إذن هنا الصافرة. أعزائي مشاهدي قناة الرياضية العراقية الكرام، أينما كنتم تأتي صافرة حكم المباراة محمد سلمان لتنهي أحداث الشوط الأول بتقدم القوة الجوية بهدف عن طريق اللاعب مهند عبد الرحيم مقابل لا شيء لفريق زاخو. استراحة قصيرة أمل عودة إن شاء الله مع بداية الشوط الثاني. إلى ذلك الحين إلى اللقاء. تطلق الصافرة والشوط الثاني لقاء لحساب الجولة 18 من المرحلة الأولى لدورينا العراقي الممتاز. اصطدت وابعدت بايش. ستان ياسين أرسلها عالية خطيرة. شوف ستان ياسين أرسلها والرأسية عن طريق علي مهدي، ولكن الله عليك الله عليك يا فهد. فهد طالب حصلها، طار لها فهد. تبقى لزاخو بينه وبين ويلسون. كرة عرضية خطيرة. الله. عاد أبناء الخابور زاخو وطموحات من خلال هذا اللقاء. كرار يحاول كرة خطيرة باتجاه المرمى ولكنها وصلت لمحمد صالح. هجوم لكرار داخل منطقة الجزاء. خطيرة. جول. شوف كرار لمحمد علي عبود اللي سدد الكرة بيمينه، ولكن الله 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 على الإبعاد من قبل محمد صالح اللي أنقذ مرماه من كرة مؤكدة، وبالتالي يبقى القوة الجوية متقدما بالهدف الوحيد إلى الآن. هنا الإبعاد سجل على نادي القاسم، على كربلاء، على الكهرباء ونفط ميسان والصناعة. رمضان كرة خاطئة الآن خطيرة للقوة الجوية. جول. خلصها موغالو اللي عاد بكرة خاطئة، وبالتالي خطفها محمد علي عبود لموغالو. الله عليك، حطها صح على يمينه. اي والله لعبها صح، سددها صح. موغالو بيمينه على يمين حارس المرمى محمد صالح،
ليعطي التقدم، والعلامة الثانية زرقاء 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 للقوة الجوية. موغالو البديل الناجح، أمامية الكرة خطيرة للثالث، ثالث هنا الإعادة لكرة حسين جبار، ولكن حارس المرمى تصدى للكرة. كرة لزاخو أمامية خطيرة، لمنتظر عبد الأمير، انطلاقة سريعة اللاعب البديل يحاول مرور، الله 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 الله، انطلاقة سريعة لمنتظر، الله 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 على المرور الممتاز، حاول بيساره ولكن التدخل من قبل اللاعب على حسين مدافع نادي زاخو. لموغالو، موغالو موغالو موغالو. هنا الصافرة أعزائي مشاهدي قناة الرياضية العراقية الكرام، أينما كنتم تأتي صافرة حكم المباراة محمد سلمان لتنهي أحداث هذه المباراة بفوز القوة الجوية بهدفين مقابل لا شيء لفريق زاخو.